السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. بسم الله. هنفتح المخزن ونحط جديد ونسجل. طبعا زي ما احنا عارفين ان احنا بنسجل لو انا عايز اروح لاي حاجة بروح وبعدل وبعمل حفظ او حذف. بخرج بفتح فاتورة مبيعات جديدة، بختار الاسم. لو انا عندي اسم موجود من العملاء اللي موجودين قبل كده عادي بكتب الاسم. شوفوا لو كتبت محمد شايفين بتوقع الاسم. لو هكتب محمود علي انضاف معايا محمود علي. هختار شاشة، قال لي الكمية كذا، هبيع 2. شايفين تلقائي جمع وحط لي المتبقي وحط كل حاجة. هختار شاشة تانية واختار منها 1. طيب لو دفع 16,000 هيبقى باقي 500 جنيه. لو اعمل معاينة وحفظ PDF اكنسل PDF وادي المعاينة. شايفين اسم العميل والفاتورة والمتبقي. ويلا بينا نبدأ الشغل على بركة الله. اولا هنبدأ نعمل قاعدة بيانات جديدة على الاكسس هنسميها برنامج مبيعات، ونفتح قاعدة البيانات بالشكل ده ونيجي على كلمة create أو إنشاء ونضغط على table design أو إنشاء جدول. وهنا هننشئ الحقول الخاصة بالفاتورة. هنعمل ID في الأول وهنخلي نوع ال ID ده auto number. هنكتب invoice أو inv اختصار invoice ونعمل ID وهنخليه number فقط. وهنعمل الكاستمر وهنخليه تكست وهنعمل التوتال. نخلي التوتال ده نمبر وهنعمل الفاينل توتال وهنخليه برضو نمبر. ولكن هنا في النمبر الاول اخلي نوع البيانات بتاعه اخليه دبل علشان يقبل الكسور، وهنا برضو اخليه دبل. ممتاز. اللاست unpaid اخليه برضو نمبر وهنخليه النوع بتاعه برضو دبل. البيد او المدفوع نخليه برضو نمبر، نخلي النوع بتاعه دبل. والانبيد او الغير مدفوع وهنخلي نمبر ايضا، نخلي دبل. تعالوا دلوقتي نحط الكابشنز. اول حاجه الانف اي دي هنخليها رقم الفاتوره. تاني حاجه الكاستمر هنكتب اسم العميل. تالت حاجه التوتال هنعمل الاجمالي. هنا هنخلي ده اجمالي الفاتوره وهنا هنكتب الاجمالي النهائي. ليه انا عامل 2 اجمالي؟ لان في اجمالي للفاتوره الحاليه ولو العميل ده عليه فلوس قبل كده هتبقى هنجمع الفلوس دي على الاجمالي وبالتالي هيكون في اجمالي نهائي. المتبقي السابق المدفوع او المتبقي. بالشكل ده احنا عملنا الجدول الرئيسي او الهيد بتاع الانفويس. هنقفل الجدول ده ونسيفه. لو قفلنا كده يقول لي عايز تسيف، هقول له نعم وهسميه انفويس. هسميه انفويس اتش، ولكن انا اختصر اعمل اتش فقط كابيتال كده تبقى انفويس اتش. وهضغط موافق وبقول لي مفيش برايمري كي، هياخد هو الاي دي كبرايمري كي. هقول له يس. كده خلاص احنا عملنا الهيد بتاع الفاتوره. يعني ايه الهيد بتاع الفاتوره؟ يعني البيانات اللي هتيجي في الفاتوره من فوق، وبعد كده هتبقى فيه الصب فورم اللي انا هحط فيها المنتجات اللي عندي، ودي هتبقى اسمها الانفويس بس. يبقى انا عندي انفويس هيد وعندي الانفويس. هنبتدي نعمل جدول تاني للانفويس. نحط برضو الاي دي، نخلي الاي دي ده اوتو نمبر. المسلسل ام وهنخليه نمبر فقط. وهنعمل الكاستمر اسم العميل نخليه تكست. الانفويس ديت تاريخ الفاتوره، طبعا نسينا نعملها هناك هنبقى نعملها دلوقتي. وهنحدده ديت وتايم ونعمل انفويس تايم.
مش مشكلة الوقت، خلاص invoice date تاريخ ووقت، وهخلي الفورمات بتاعه DD MM 4Y. وهعمل بعد كده بقى البرودكت، اخلي البرودكت ده تكست، كمية كاونت AV كاونت، الكمية المتاحة اخليها نمبر، السيل كاونت الكمية المباعة برضو اخليها نمبر، السعر البرايس واخليه نمبر ولكن هخليه دبل. بس هعمل التوتال، والتوتال ده اخليه، هحذف ده الاول، اعمل كنترول اس واكتب تاني انفويس، خلاص كده تسيف. ابتدي اعمل التوتال واخلي التوتال ده كالكوليتد يعني محسوب، وطالما سيفت الجدول هيجيب لي بقى الحقول. انا عايز التوتال يساوي الكمية المباعة ضرب البرايس، حاصل ضرب الكمية المباعة في السعر. بكده خلاص اضغط كنترول اس اسيف الكلام ده كده، يبقى انا عندي الانفويس اتش. طبعا الانفويس اتش هدخل على وضع التصميم واحط الانفيديت تاريخ الفاتورة وهختارها ديت وتايم، واعمل كنترول اس واجي على الكابشنز الخاصة بيها واسميها تاريخ الفاتورة، واعمل كنترول اس وخلاص كده يبقى انا عندي الجداول الخاصة بالفاتورة اللي هي الانفويس اتش والانفويس. ودلوقتي هنشئ الجدول الخاص بالمخزن، هضغط على كلمة كرييت وتيبل ديزاين، وبرضه هعمل حقل اي دي خليه اوتو نمبر، وهعمل حقل اسميه برودكت واخليه تكست، والكمية كاونت نمبر، السيل كاونت اخليها برضه نمبر، وهعمل كنترول اس واسمي الجدول ده برودكتس. هيقول لي برايمري كي مش موجود، هقول له اعمله عادي، خلاص اتعمل برايمري كي اهو. دلوقتي بعد ما عملت حفظ هعمل الاي في كاونت، والاي في كاونت اخليها حقل محسوب، خلي الحقل المحسوب ده بيساوي الكاونت، هطرح منه السيل كاونت. اهم حاجه هنا الاي في كاونت دي اخلي الريزلت تايب الخاصه بيها هخليها دبل لونج انتجر او لونج انتجر، نخليها لونج انتجر افضل، واضغط كنترول اس. وهعمل دلوقتي البرايس او السعر، برايس او السعر اخليه نمبر بس هعمله دبل علشان ممكن يبقى فيه كسور. واجي دلوقتي البرودكت اخلي الكابشن الخاص بيه اسم المنتج، واخلي الكاونت الكمية، والسيل كاونت اخليها الكمية المباعة، والاي في كاونت اخليها الكمية المتاحة، والبرايس اخليه السعر. كده خلاص انا خلصت جدول المنتجات، هسيبه، هخرج وهسيب الجدول. هدخل على الانفويس في وضع التصميم وهختار البرودكت ده، هخليه اغير هنا البرودكت اخليه كومبو بوكس، واقول له اختار لي البرودكت ده منين، من اضغط هنا على النقط دي من البرودكتس، واجيب البرودكت ده من هنا اضغط عليه هينزل بالطريقة دي، واخرج واعمل حفظ. خلاص كده انا سيفت الكلام ده، هعمل حفظ اخرج واعمل حفظ. دلوقتي هعمل جدول الخاص بالعملاء، هضغط كرييت انشاء وتيبل ديزاين او انشاء جدول، نفس الطريقة هعمل اي دي اوتو نمبر، وهعمل الكاستمر واخليه تكست، ممكن الادريس خليه تكست برضو، وهعمل الفون. طبعا البيانات اللي حضراتكم عايزينها ممكن تضيفوها، مفيش اي مشاكل. انا هكتفي دلوقتي ان انا هعمل العنوان ورقم الموبايل، وهعمل كنترول اس واسميه كاستمرز واضغط موافق، واتعمل برايمري كي فعلا، وهعمل خروج. بكده يبقى انا عملت الجداول اللي انا هحتاجها كلها في برنامج المبيعات. عندي العملاء
وعندي رأس الفاتورة وعندي الفاتورة الفرعية وعندي المخزن اللي أنا بحط فيه المنتجات أو المنتجات بتاعتي. دلوقتي أنا عايز أعمل واجهات أدخل بيها البضاعة للمخزن اللي عندي، فهقف على كلمة Products وهضغط على Create أو إنشاء وهنشئ فورم، ولكن هضغط على فورم ويزر واختار من الفورم ده الحاجات اللي أنا عايزها. فهختار الاي دي، هختار الكل، ولكن أنا عندي الكمية المتاحة دي مش عايزها، والكمية المباعة برضو مش عايزها، أنا عايز بس الكمية والسعر. واضغط نيكست وهضغط فينيش. هتيجي المنتجات بالشكل ده. هعمل بس شوية تنسيقات. اجي هنا اضغط على الديزاين فيو واجي على كلمة اذر واخليها يس ويس. طبعا احنا شرحنا الكلام ده في انشاء قاعدة بيانات على اكسس. وهنيجي على الفورمات وهننزل نعمل شوية اعدادات. السايزبل هنخليها دايلوج وهنخلي دي نو ودي نو، والبوث هخليها نيزر او نايزر. وبالشكل ده خلاص انا عندي الفاتورة هتطلع، عندي المنتجات هتطلع بالشكل ده. هعمل شوية تنسيقات تاني، هسحب كده شوية، والاسم المنتج ده اخليه مثلا كده. وهنا هعمل زر للخروج وزر للدخول. هاجي على الديزاين وهعمل ازرار بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. هكنسل وهكتب على الزر خروج وهعمل له شكل جميل شوية ونختاره مثلا بيضاوي. وهعمل زر تاني هكنسل وهضغط كده وهكتب جديد. نفس الطريقة هختار من الفورمات، هختار له شكل وهخلي الخط بتاعه بولد وهعمل كوبي وبيست. انا كده عندي حفظ وعندي حذف وعندي جديد. ممكن اجي هنا على الترتيب الرانج وخلي كل التوب. تعالوا نشوف كده الشكل هيبقى عامل ازاي. نضغط على هوم وفيو والمنتجات اصبحت متاح لي ان انا ادخل منتجات من الجزء ده، ولكن لسه هعمل شوية تنسيقات. وهنيجي نفتح قائمة المنتجات بالشكل ده. خلاص ندخل المنتجات اللي احنا عايزينها. طيب دلوقتي عايز احط الاوامر بتاع الزراير للجديد وللحفظ وللحذف. فنضغط ندخل على وضع التصميم ونقف هنا على جديد واضغط على البروبرتي واجي هنا على الايفنت واختار ماكرو. اضغط على النقط دي واختار ماكرو وهعمل هنا جو تو ريكورد وهختار ريكورد للفورم واوبجكت نيم اختار برودكتس وهنا هعمل نيو. الشكل ده خلاص انا هعمل كلوز وسيف. تعالوا نشوف. طبعا دلوقتي انا على حقل جديد اصلا، ولكن انا هعمل حقل مثلا دلوقتي. طبعا لو ضغطت هو اصلا في حقل جديد فلازم ادخل بضاعة الاول. ونضغط جديد قلب على ريكورد جديد فعلا. طيب دلوقتي لو حبيت ان انا اعمل الحفظ بنفس الطريقة هضغط واختار ماكرو واضغط هنا ريكورد بالشكل ده وهنخرج ونعمل حفظ. وهنا برضو هنختار الكود الماكرو بيلدر وهنكتب ديليت ريكورد ونعمل حفظ. وهنا هنعمل برضو بالماكرو هنكتب كلوز
هنكتب كلوز ويندو ونختار فورم، نختار الفورم اللي احنا عايزين نعمل لها كلوز اللي هي البرودكتس، ونعمل خروج ونسيف الكلام ده. تعالوا دلوقتي نشوف. دلوقتي لو انا هنا وعايز اعمل حفظ خلاص حفظت، لو عايز اعمل حذف اتحذف، لو عايز اروح لجديد خلاص راح لجديد. لو عايز اخرج هيقول لي انت عايز تسيف، هقول له نعم فعلا خرج منها. فانا كده عملت واجهة ادخال بيانات اقدر اسجل فيها اسماء المنتجات، ولكن الاسماء صغيرة شوية هكبرها. هاجي هنا كده واضغط على الفورمات وهعملها بولد واختار مثلا 12. هنا برضو اختار 12 سيف، وادخل المنتجات اللي عندي كلها هنا. طيب دلوقتي انا عندي قائمة المنتجات بالشكل ده. لو عايز اعمل تعديل في منتج معين يبقى انا محتاج اعرض المنتجات كلها هنا. هاجي اختار من الديزاين، هختار كومبو بوكس وهرسم كومبو بوكس كده هنا وهكنسل. هسمي الكومبو بوكس ده المنتجات او البضاعة، وهاجي هنا اضغط على الداتا واجي على الرو سورس واضغط على النقط دي واختار البرودكتس واختار منها البرودكت واعمل خروج من هنا واقول له يس. الشكل ده هعمل حفظ. الشكل ده كل البضاعة اللي هسجلها هتيجي عندي هنا. اعمل شوية تنسيقات. نفرض مثلا شاشة، استلاف، نضغط حفظ او جديد. تعالوا كده نشوف. طبعا هنلاقيها نزلت معايا على شاشة اهو. انا دلوقتي لو عايز اروح لريكورد مثلا هاجي على ده، ممكن نغير اسمه نخليه مثلا اي اسم سهل مثلا كي، ونيجي على الايفنت ونختار له حدث في الافتر ابديت. نيجي على الكود بيلدر ونقول له ديم اتش از انتجر، واخلي الاتش ده بيساوي، اقول له ابحث عن دي لوك اب عن ايه، عن حقل الاي دي. فين الحقل ده؟ في جدول اسمه البرودكتس، ولكن بشرط ان اسم المنتج اللي هو البرودكت هيساوي، لازم نعمل الكوت والدبل كوت ومسافة علامة اند ونقول له بيساوي الايه، الكي. نعمل مسافة ونعمل اند تانية ودبل كوت ثم كوت ثم دبل كوت ونقفل القوس، نضغط انتر. انا كده هبقى جبت الاي دي بتاع اسم المنتج اللي انا اخترته. دلوقتي انا عايز اروح للاي دي ده، هقول له دو سي ام دي دوت اوبن فورم مسافة، واختار الفورم اللي هي البرودكتس واجي هنا اعمل 3 كوما واكتب الاي دي يساوي دبل كوت مسافة اند مسافة الاتش. خلاص بكده يبقى انا عملت الكود اللي هيروح للمنتج اللي انا هختاره. نفرض ان انا كده في مكان جديد اختار شاشة، فعلا راح للكود اللي في الشاشة. اقدر اعدل في الكميات اللي انا عايزها واضغط حفظ واروح لجديد. لو رجعت له تاني هلاقي الكمية اتعدلت. خلاص كده تمام. بكده اقدر ادخل المنتجات اللي عندي. هخرج
ودلوقتي هنعمل الواجهة الرئيسية للبرنامج. هنيجي على Create ونضغط على Form Design وهنكبر الشاشة شوية، ونيجي عاملين زرار هنا نكتب عليه مثلا المخزن، ونعمل ديزاين كويس لشكل الأزرار، خليه بولد، ناخد كوبي كده، أو الأول نكبر الزر شوية، بيست، هنكتب فاتورة المبيعات، وهنيجي هنا نعمل زر تاني للخروج من البرنامج تحت هنا كده، نكنسل ونكتب عليه خروج، وبرضو نختار شكل كويس للزر ونعمله بيضاوي. تعالوا دلوقتي نشوف شكل، أو نعمل arrange خليها توب. تعالوا نشوف دلوقتي شكل القائمة هيبقى بالشكل ده. هنعمل أول خصائص للفورم، خليها نو ونو، وهنخلي الكلام ده طبعا ديالوج ونو ونو، وبوث هنعملها نايزر. هنيجي دلوقتي نفتح الشاشة، هتفتح بالشكل ده. احنا عايزينها تكبر بحجم الشاشة بالكامل، فهنعمل كود في حدث الأونلود أو عند التحميل. هناخد كود بيلدر وهنكتب الكود التالي do cmd دوت maximize اهو maximize، وهنيجي نخرج ونجرب فعلا. بس طبعا زر الخروج جاء بالشكل ده. احنا هنظبط الاماكن، نبتدي نسحب كده، نجيب زر الخروج. طبعا كل واحد على حسب الشاشة اللي عنده. يعني اعتقد كده الشاشة برضو شكلها مش بطال. تعالوا ندخل على وضع التصميم تاني، نعمل زر الخروج، نكتب فيه كود الخروج من البرنامج. هنكتب في الاون كليك، نختار الكود بيلدر ونكتب application دوت كوايت. ده كده لما ندوس على الزر ده يقفل البرنامج بالكامل، هيقفل قاعدة البيانات بالكامل. طيب تعالوا دلوقتي نحط برضو الكود بتاع المخزن. هنضغط على الثلاث نقط ونضغط هنا ونكتب دو سي ام دي دوت اوبن فورم اسمها برودكتس، ونسيف اسم الفورم ده، هنسميه مثلا هوم، ونضغط موافق. تعالوا نشوف كده، لو ضغطت كده فعلا فتح على البضاعة. طيب لو خرجت من هنا اهو شايفين، ممتاز. تعالوا ندخل تاني، ممكن نغير الخلفية بتاع البرنامج. تعالوا نغير الخلفية، هنيجي على البروبرتي وهنختار، نقف هنا على الفورم ونيجي على الايمج ونختار ايمج من عندنا. انا اخترت مثلا اللوجو كود 7 للبرمجيات. هفتح زي ما حضراتكم شايفين. طبعا حضرتك هتحط اللوجو الخاص بيك. نختار لون للديتيل، ممكن نختار له لون برضو باك كلر، ممكن اختار اي لون انا عايزه. ممتاز. هقفل البرنامج، هاجي على الاعدادات. انا عايز البرنامج لما يفتح على الواجهة الاساسية للبرنامج، فهقول اجي على الكرنت داتابيس او قاعدة البيانات الحالية، واختار هنا الديسبلاي فورم، اختار الهوم بس كده واضغط موافق.
هنيجي نقفل ونفتح البرنامج بالشكل الطبيعي. فتح معايا على الواجهة الرئيسية، ومنها دخلت طبعا للمخزن، وبعد كده في فاتورة مبيعات لسه هنعملها. طبعا كده قفل البرنامج بالكامل. هدخل بالشيفت، هضغط على الشيفت وافتح. فتح معايا فعلا البرنامج. هدخل اعمل فاتورة المبيعات. انا عملت بس تعديل في جدول الانفويس اتش، ان انا حذفت الاي دي وسبت فقط الانف اي دي، وعملت تعديل في الانفويس، حذفت الام وعملت مكانه، وعملت حقل تاني اسمه اي دي، حذفت الاي دي وخليته اوتو نمبر. تمام. هنقفل وهنيجي دلوقتي نعمل الانفويس اتش. هنعمل رأس الفاتورة او الفاتورة الاساسية اللي عندي، هبدأ اصممها. هضغط كرييت واضغط فورم ويزارد، اختار الكل واختار فينيش، نيكست، فينيش، وهاجي كده على وضع التصميم. هحذف الكلام ده واسحب كده، وهسحب الكلام ده على الجنب شوية. كاستمر هنا اصغرها شوية كده. اجمالي الفاتورة والكلام ده عايزه يبقى في الجنب التاني هنا. برضو الكلام ده اصغره. هاجي دلوقتي اعمل تاريخ الفاتورة، اخده هنا، صغر الكلام ده شوية، واسحب، ونشوف كده الفاتورة يبقى شكلها عامل ازاي. طيب هعدل الفاتورة، هخليها منبثقة. هضغط هنا واقف هنا كده على الفورم، خلي الفورم ده يجي هنا، اختار الفورم. بعد ما اختار الفورم اجي على كلمة اذر واخلي دي يس ويس، والفورمات هنزل على السايزيبل اخليها ديالوج، واخلي دي نو ونو، والبوث دي هخليها نايزر. وهفتح كده اشوف هيبقى الفاتورة معايا بالشكل ده. ده طبعا رأس الفاتورة. هعمل شوية تنسيقات، اضغط كنترول A واعمل تنسيقات على الخط. اختار الخط مثلا بالاسود، خليه بولد، وهخلي هنا دول في المنتصف، خلي برضو دول في المنتصف، واعمل كنترول S. دلوقتي عندي رأس الفاتورة هيبقى بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. هعمل حذف للداتا بس دي، انا كنت بجرب احط داتا. اعمل حذف للداتا اللي موجودة. كاستمرز. تعالوا دلوقتي نفتح الانفويس اتش. طيب دلوقتي انا عملت رأس الفاتورة، هقفل رأس الفاتورة وهروح رايح على اعمل دلوقتي الانفويس اللي هي الفاتورة الفرعية. هقف على الانفويس واضغط كلمة كرييت، ونفس الطريقة اضغط فورم ويزارد واختار كل الحقول واختار فينيش، واجي ادخل على وضع التصميم واختار هنا اهم حاجة السنجل فورم دي، هختارها داتا شيت، ده اهم حاجة. وهاجي على الكاستمر، اسحب بس دي من هنا شوية كده، واجي على الكاستمر مش عايزه يظهر فوق، ولا الانف ديت عايزه يظهر فوق، و برودكت انف اي، ولا الانف اي دي عايزه يظهر فوق. التلاتة دول هنزلهم تحت كده، وهفتح هيبقى بالشكل ده. هقفل وسيف. هنعمل ايه دلوقتي؟ هندخل على الانفويس اتش في وضع التصميم ونسحب عليها الانفويس بالشكل ده. تعالوا كده نقفل هنا ونشوف الشكل
جاي عامل ازاي. هحذف بس كلمة انفويس دي، وهاجي اسحب الانفويس دي كده، اصغر بالشكل ده علشان اظبط حجم الفورم عشان يبقى بالحجم الطبيعي. وهاجي على الفورم دي اخلي مكانها كده مظبوط، اسحب هنا شوية، اجي على الفورم دي واظبط المكان الخاص بيها كده. تعالوا دلوقتي نشوف هيبقى الشكل عامل ازاي. مبدئيا عايز اكبر الحجم شوية كده. طيب دلوقتي انا اعمل هنا، هختار الليفت تو رايت، وهسحب كده شوية علشان يظبط معايا الجنب اليمين، وهعمل يبقى الفاتورة بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. طبعا عندي هنا الاي دي جاي من اليسار، هعكس، هاجي تاني على الديزاين والبروبرتي شيت، وهنزل تحت خالص الليفت تو رايت اخليها رايت تو ليفت، واضغط كنترول اس وافتح. الاي دي فعلا جاء على اليمين. طيب دلوقتي انا عايز اغير الاسماء دي لسه بالانجليزي، هغير المسميات بتاعتها من هنا من الليبل ده. مثلا هعمله المعرف، المنتج، الكمية المتاحة، الكمية المباعة، السعر الإجمالي. تعالوا نشوف دلوقتي الكلام ده هيتعرض ازاي. فعلا اتعرض معايا الكلام مظبوط اهو. هنسق بس كده شوية، السعر كبير هنسقه شوية، والإجمالي برضو كبير هنسقه شوية كده، والمنتج عايزه هو اللي يبقى كبير شوية، كمان شوية، أصغر شوية كده، وأعمل كنترول اس كذا مرة كده وأقفل وأفتح تاني، ألاقي فعلا الفاتورة اتظبطت عندي. طيب دلوقتي عايز أعمل أعطي لون مثلا، الخلفية أقف في المكان كده لحد ما يجيب لي الديتيل، وأقف على الفورمات واختار أي لون للفاتورة، هفتح الفاتورة، فتحت معايا بالشكل ده. دلوقتي أنا عايز لما أكتب اسم عميل، اسم العميل ده لو مش موجود عندي، لو موجود عندي يتوقعه لي، لو مش موجود يضيفه على جدول العملاء. طب الكلام ده نعمله ازاي؟ هنيجي على اسم العميل ونحوله لكومبو بوكس. طيب اتحول لكومبو بوكس، هخلي مصدر البيانات بتاعه الداتا، هنروح على الرو سورس ونختار مصدر البيانات انه يجي من الكاستمرز. ومنين من الكاستمرز؟ من الكاستمر. ونخرج من هنا ونضغط موافق. الشكل ده يبقى انا لو عندي عملاء هيجوا عندي هنا على في القائمه دي. طيب انا دلوقتي عايز احط كود هنا بحيث وانا بكتب اسم العميل، لو العميل ده موجود هيجي، لو العميل ده مش موجود هو يضيفه تلقائي على العملاء، علشان بعد كده يبقى متاح عندي ان انا اختاره من القائمه. الكلام ده نعمله ازاي؟ نضغط هنا، هندخل على وضع افتر ابديت، على حدث الافتر ابديت، ونضغط كود بيلدر ونكتب الكود التالي. هنكتب if is null. الأول لو هو فراغ اللي هو الكاستمر
لو الكاستمر ده فراغ او بيساوي نل يعني، او الكاستمر ده بيساوي فراغ، لان النل حاجة والفراغ حاجة تانية، بيساوي فراغ. اعمل زين، بعد كده كانسل ايفنت، كانسل ايفنت، واكزت سب، واند اف. طيب غير كده بقى ينفذ الكود التالي، وهو كود الحفظ في في قاعدة البيانات الخاصة بالعملاء. طيب هفتح الأول، هعمل أقول ديم، هفتح ريكورد سيت جديد، أقول ديم كاست از ريكورد سيت، أقول له سيت كاست بيساوي current db دوت open record set، واسمي الريكورد سيت اللي عندي اللي هي ايه؟ customers، بين دبل كوت customers دبل كوت، واقفل القوس. بعد كده اقول له cast دوت add new، بعد كده اقول له الكاست الكاستمر بقى اللي في الكاست ده خليه يساوي الكاستمر. بعد كده هقول له الكاست دوت ابديت، بعد كده اقول له الكاست دوت كلوز. طيب دلوقتي انا خلاص خلصت، هعمل اند اف، هي خلاص اند اف، لا هنا هعمل الاول في اف، هنا هقول اف is null، لو ما لقيتش طب هيدور ازاي؟ هنعمل دالة بحث دي لوك اب، لو ما لقيتش حقل باسم مثلا الاي دي في الجدول اللي اسمه customers، اللي الاي دي بتاعه، لا اللي الكاستمر بتاعه تساوي الكاستمر، وعشان الكاستمر ده string هنعمل الكود التالي، هنكتب الصيغة دي، هنكتب الكاستمر مسافة and دبل كوت واحدة دبل كوت، ونقفل القوسين. طيب لو ما لقاش الكلام ده هنقفل القوس التاني ونكتب then، هيعمل الكلام ده، وفي الآخر هنعمل end if. طيب تعالوا نشوف الكلام ده كده، هنقفل ونفتح. دلوقتي انا على رقم فاتوره، طبعا مفيش رقم فاتوره، انا عايز اروح لرقم فاتوره جديد. طيب انا الاول هعمل رقم الفاتوره ده يجي ازاي؟ هقف على رقم الفاتوره وهضغط على كلمه داتا، وهختار الديفولت فاليو بتاع رقم الفاتوره، اكتب فيها الكود التالي، هكتب بيساوي الدي ماكس بتاع حقل الاي دي، الانف اي دي اللي موجود فين؟ اضغط علامة الفاصلة المنقوطة في حقل اسمه، في الجدول اللي اسمه الانفويس اتش. تمام، واقفل القوس واقفل تاني
طب ليه؟ لان انا نسيت احط هنا ان زد. ان زد دي بترجع القيمة النل لصفر، وبعد كده اضغط -1 علشان لو ما لقوهوش يحط لي النل يعملها صفر ويجمع عليها 1. طب لو لقاه مثلا 1 هيجيب 1 ويجمع عليها 1 تبقى 2، وبالتالي يبدأ يعد الفواتير بعد تلقائي على طول. هضغط موافق. تعالوا كده نشوف الكود، فعلا جاب لي 1 في أول فاتورة. طيب دلوقتي أنا هعمل اسم جديد، ولنفرض محمد المصري. اضغط انتر، قال لي فيه خطأ، دي كانسل ايفنت، دي المفروض دو سي ام دي دوت كانسل ايفنت. انا عادي ممكن اشيلها خالص واعمل كنترول اس. دلوقتي عملت محمد المصري واعمل انتر. object variable with block not set cast. دي كاست، ناقصنا حرف تي هنا. كاست. بعد كده ارجع شوية هنا كده اشتغل الكود مظبوط. طيب دلوقتي انا ممكن اضيف منتجات من هنا. انا كنت ضايف منتج، ولكن دلوقتي في مشكلة. ايه المشكلة اللي عندي؟ ان انا لسه ما عنديش كميات متاحة ولا الكمية المباعة، لسه الكود بتاع الحاجات دي ما جاش. طيب انا هقفل دلوقتي وهحذف الداتا بس بتاع الانفويس من هنا. اعمل ريفريش وهحذف داتا انفويس برضو دي، اعمل ريفريش وهحذف الداتا. طيب هفتح تاني الانفويس. لو انا جيت عملت، شوفوا محمد المصري جه اهو لان انا ضفته. طيب هنا ممتاز، الداتا بتيجي معايا. دلوقتي انا عايز اعمل ايه بقى؟ عايز لما اختار منتج يروح يجيب الكمية المتاحة بتاع المنتج ده. طيب الكلام ده اعمله ازاي؟ هعمل في الحدث الافتر ابديت الخاص بالبرودكت، هعمل كود بيلدر وهقول له حط الاي في كاونت بتساوي، تروح تبحث دي لوك اب عن ايه؟ عن الحقل اللي اسمه AV count اللي موجود فين بقى؟ اللي موجود في البرودكتس بتاع البرودكت. الشرط طبعا البرودكت اللي هو موجود فين؟ في، نكتب البرودكت هو البرودكت، ونعمل الصيغة الخاصة ب الاسم، لان ده اسم وليس نص، فالصيغة الخاصة بالاسم بتكون بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. طيب دلوقتي انا جبت الاي في كاونت، هاخد نفس الامر كوبي واحطه بيست، وهخلي دي احط الاول الكمية، ابحث عن الكمية الاول، وبعد كده ابحث عن الكمية المتاحة، وبعد كده ابحث عن السعر كمان. اكتب البرايس، السعر، وهنا هكتب البرايس. خلاص كده انا جبت السعر وجبت الكمية المتاحة وجبت الكمية الكلية. مش هيبقى بقى عندي غير ان انا اكتب الكمية المباعة. هضغط كده واجيب واشوف الكلام ده. تعالوا نختار ده تاني، فعلا بس ما جابش كمية متاحة ولا كمية مباعة، جاب لي السعر فقط. طب ليه؟ لان انا الكمية المتاحة المفروض الكمية المباعة تكون صفر. طب تعالوا نشوف احنا غلطنا في ايه. هنروح على البرودكتس هنا ونشوف الكمية المباعة المفروض تكون صفر، يعني انا هعمل الديفولت فاليو بتاعتها هخليه صفر.
وهعدل بقى في الجدول. هروح هنا الكمية المباعة هنا هخليها 0، هو تلقائي هيعدل بعد كده. تعالوا نشوف دلوقتي. في خطأ هنا، كمية المباعة الكابشن كمية مباعة default value 0. طيب مظبوط. ال AV count الكمية المتاحة، لا دي مش هتبقى هنا، دي هتبقى في الكابشن. خلاص كده واضغط كنترول اس. طيب دلوقتي انا عدلت الكميات. تعالوا نشوف دلوقتي لو رحنا واخدنا كده، جاب لي ان في كمية متاحة كام؟ 20. طيب ممتاز. انا دلوقتي جبت عندي كمية متاحة 20 وعندي الكمية المباعة لسه مش عارف هبيع كام، ولنفرض ان انا بعت 2 وضغطت انتر، جاب على طول تلقائي الايه؟ الاجمالي. ليه؟ لان انا عامل الاجمالي هو قيمة محسوبة. يعني ايه محسوبة؟ يعني هو تلقائي بيضرب الرقم بتاع الكمية المباعة في السعر. طب لو عملت هنا الكمية المباعة 3 هيعدل، عملت 1 هيعدل. تمام كده؟ ممتاز. تعالوا نشوف نبيع تاني. لو كتبت كده، ليه الكمية المتاحة عمالة تيجي 20 وانا عمال ابيع فيها؟ طبعا لان انا لسه ما عملتش تحديث على الكمية المتاحة فين؟ في الجدول. دلوقتي هنروح نعمل كويري تحديث. هنيجي نضغط على كرييت ونضغط كويري ديزاين. انا عايز احدث فين؟ عايز احدث في البرودكتس. طيب هحدث ايه بالظبط؟ هحدث الكمية المباعة سيل كاونت. هحدثها بايه؟ هحدثها، هضغط الاول هنا على كلمة ابديت. هحدثها بايه؟ هحدثها بالفورمس. اروح للفورم، فورمس انفويس اتش. عايز اعمل هنا حقل جديد انا لسه ما عملتوش، هكتبه وبعد كده اروح اعمله. هسميه ولنفرض current current sale مثلا. خليكم حافظين الاسم. وهنا هعمل البرودكت، اختار البرودكت، بس مش هعمل تحديث للبرودكت، انا هعمل الكرايتيريا يكون البرودكت ده هو البرودكت انهي برودكت بالظبط. هقول له برضه فورمس انفويس اتش، وبرضه هروح اعمل حقل هسميه الكرنت برودكت، current product. طيب دلوقتي هقفل وهسيب الكلام ده وهسميه مثلا ال AV update، ال AV update. طيب دلوقتي انا عملت الكويري بتاع التحديث، بس لسه طبعا ناقص هنا ان انا اعمل حقلين هنا ومش هخليهم ظاهرين. هاجي هنا اعمل حقل. الحقل الاول هسميه، ممكن احذف هنا دي، هسميه طبعا زي ما قلنا current sale، current sale. والحقل الثاني هاخد ده كوبي وبيست وهسميه current product، current product. طيب انا عملت الكرنت سيل والكرنت برودكت. انا دلوقتي عايز لما اختار منتج اسم المنتج يتكتب هنا والكميه المتاحه بتاعته تتحط هنا. ومش الكميه المتاحه بس، لما اكتب كميه مباعه تطرح من الكميه اللي هنا. طب الكلام ده كله هنعمله ازاي؟ هنيجي واحنا بنختار المنتج، هندخل على المنتج هنا ونقول له مش بس هتجيب الكميات دي، ده انت هتروح على الفورمس. هنا لازم اكتب فورمس لان انا بتكلم عن فورم اعلى من الفورم اللي انا موجود فيها حاليا، لان البرودكت في الفورم الفرعيه. فانا هكتب الفورم الرئيسيه انفويس، لازم اسميها بالطريقه دي انفويس
اتش، وهحط ايه بقى الكرنت سيل. الاول الكرنت برودكت طبعا لو غلطت في اي حرف هيبقى فيه مشكله. بيساوي ايه الكرنت برودكت؟ بيساوي البرودكت وبرضه هنسخ الكود ده، هنسخ الكود واعمل له لاصق، وهنا هعمل الكارنت سيل. بس هنا الكارنت سيل بتساوي الكارنت سيل مش هينفع اكتبها دلوقتي للاسف. ليه؟ لان انا لسه ما عملتش السيل كاونت. فدلوقتي خلاص انا جبت البرودكت وحطيت اسم البرودكت فوق، فهعمل على السيل كاونت. السيل كاونت بقى هعمل في الافتر ابديت بتاعتها، هاجي على الافتر ابديت وهقول له خلي الفورمس، هنحط برضو هنا نفس الكود بس هنا اعمل ده الكارنت سيل، هقول له بتساوي الاي في كاونت زائد السيل كاونت. الاي في كاونت قصدي ناقص السيل كاونت. يبقى انا دلوقتي عملت الكرنت سيل بيساوي الكميه المتاحه اللي موجوده حاليا، نقصت منها الكميه المباعه اللي انا كتبتها، وبالتالي حطيتها فين؟ في الكرنت سيل. طيب دلوقتي انا عايز اشغل الكويري بتاع التحديث، هكتب دو سي ام دي دوت اوبن كويري، والكويري ده انا كنت مسميه الاي في ابديت. نسيت دوست هنا كنترول ابديت واعمل كنترول اس واطلع واشوف الكلام ده فعلا ظبط ولا لسه. تعالوا دلوقتي نختار كميات جديدة ونشوف. دلوقتي في الكمية 20، لو انا بعت منها 2 المفروض الكمية دلوقتي تبقى 18. 2 ليه؟ لانه ما حدثش الكمية صح. طب ليه الكمية ما اتحدثتش صح؟ نشوف دلوقتي ايه اللي حصل. نيجي هنا على current انا نسيت وحدثت الكمية المباعة. شايفين يا جماعة انا حدثت الكمية المباعة. طيب انا بحدث الكمية المباعة، يبقى انا بجيب الكمية المباعة الاول. طيب يبقى انا هنا في غلطنا في حاجة، ان احنا لما بختار المنتج المفروض احط الكمية المباعة فين؟ احط الاول الكمية المباعة هنا. اروح جايب ده كوبي، معلش اخد ده كوبي احط هنا بيست، وهقول هنا current product ده اجيبه كوبي احط هنا. بس هعمل الكارنت سيل، هعمل الكارنت سيل اللي هي الكمية المباعة الحالية، اجيب السيل كاونت، جبت السيل كاونت حطيتها فين؟ في الكارنت سيل. بعد كده لما اجي احدث السيل كاونت اجمع بقى الكارنت سيل، مكان الاي في كاونت كده هجمع الكارنت سيل، هجمعها مش هطرحها مع السيل كاونت، ودي تبقى الكمية الجديدة المباعة الجديدة. طيب الكلام ده كله ممكن يحصل فيه خطأ، لازم اعمل دالة اسمها فال، يعني الفاليو يعني القيمة بتاعت المكان ده زائد القيمة الخاصة بالنص ده،
val دي يعني قيمة. خلاص كده المفروض الامور تمشي معايا تمام. بس هروح احدث اظبط الكميه دي مباعه 2 فعلا بقت 18. تعالوا نشوف دلوقتي الكميات دي هتتظبط معايا ولا مش هتتظبط. دلوقتي لو انا رحت اخترت من هنا تاني قال لي الكميه المتاحه 2، لا طبعا تعالوا نشوف احنا غلطانين في ايه. المباعه 18، لا المباعه 2 والمفروض دي اللي 18. خلاص تعالوا بقى نشوف كده. لو انا جيت دلوقتي ضغطت في خطأ حاصل، المباعة 2 والمتاحة 18. السيل كاونت المباعة، الاي في كاونت المتاحة. طيب لو رحت دلوقتي هنا البرودكت السيل كاونت هيروح يجيب السيل كاونت البرودكت، وهنا الاي في كاونت هتجيب الاي في كاونت من البرودكتس. طيب ما هو الكلام ده مظبوط اهو. تعالوا تاني، تعالوا نختار منتج جديد. فعلا جاب معايا الكمية مظبوطة كده. الكمية المباعة بقت المفروض انها 4 الكلية دلوقتي. تعالوا نشوف دلوقتي فعلا بقت 16. لو بعت منها 1 المفروض تبقى 15، والكمية المباعة 5. فعلا الكود اشتغل معايا مظبوط زي ما حضراتكم شايفين. الكود شغال معايا تمام وبيجمع معايا ممتاز بطريقة جميلة جدا. طيب دلوقتي لو اخترت اي منتج خلاص هيعمل معايا نفس الطريقة. طيب دلوقتي انا عايز اعمل دلوقتي انا عايز اخفي الحاجات دي. هاجي هنا وهخفي الاتنين دول. هاجي على الفورمات وهقول الفيزبل بتاعتهم نو واعمل كنترول اس. طيب دلوقتي لسه الاجمالي بتاع الفاتورة ما جاش، لسه برضو المتبقي المدفوع الكلام ده لسه ما عملتوش. طيب نعمل الكلام ده كله ازاي؟ هنيجي نضغط هنا. اول حاجة انا عايز لما الفاتورة تفتح بعد ما اكتب اسم العميل يروح يشوف لي اخر متبقي في اخر فاتورة. طيب الكلام ده نعمله ازاي؟ هنيجي نضغط هنا على افتر ابديت. هنيجي هنا نقول له اللاست unpaid last unpaid هتساوي دي لوك اب. هتبحث عن ايه بقى؟ هنبحث عن اللاست unpaid. اللاست unpaid فين؟ بس هنا ده المفروض في اندرسكور. اللاست unpaid فين؟ في الانفويس اتش. انفويس اتش بس في شرط بقى ان يكون الكاستمر ماله الكاستمر يكون بيساوي الكاستمر اللي عندنا اللي هو الكاستمر. وهنضغط طبعا لان ده نص فهنعمل الكود الخاص بالنص. طيب انا جبت الدي لوك اب عن، طب مش هبحث انا هجيب الدي لوك اب، هجيب الدي لاست، لا هجيب الدي لاست اخر. جبت اخر لاست انبيض. خلاص كده ممتاز. انا كده جبت عندي اللاست انبيض. طيب انا دلوقتي لو ما لقيتلوش لاست انبيض هتبقى فيه مشكلة. يبقى انا ارجع النل بزيرو فاقول ان زد الدي لاست بتاع الكلام ده علشان يرجعها لي صفر. خلاص كده.
طيب ممتاز. انا دلوقتي عايز كل ما اعمل عملية هنا يجمع ويحط الاجمالي فوق على الاجمالي الفاتورة. طيب الكلام ده نعمله ازاي؟ تعالوا ندخل هنا. انا عايزه يجمل امتى؟ الاول هنشئ هنا، اعمل نص هنا كده. النص ده هسميه توت او توتال، بس انا عندي توتال فهعمل توت بس. طيب التوت ده اخليه بيساوي ايه؟ اخليه بيساوي الصم بتاعة الحقل اللي اسمه ايه؟ الحقل اللي اسمه توتال. طيب انا كده عملت الحقل اللي اسمه توتال خلاص، واضغط كنترول اس. طيب ممتاز. انا كده جبت الاجمالي بتاع الاجماليات اللي جوه اللي هي في الفاتوره الفرعيه، جبت الاجمالي بتاعهم هنا. دلوقتي بعد ما اعمل ابديت للسيل كاونت ايه اللي يحصل؟ اكمل بقى الكود هنا. بعد ما اعمل ابديت هنا اروح كاتب، هقول له خلي الفورمس، هناخد ده كوبي بدل ما نقعد نكتب فورمس توتال هيساوي التوت. بس كده بس كده. طب نشوف، تعالوا نجرب. دلوقتي انا لو جبت محمد المصري فعلا اخر متبقى عليه بقى صفر. تعالوا نشوف هنا كده، لو جيت عملت واحد فعلا جمع الكل وجاب لي على اجمالي الفاتوره. ممتاز الكلام ده ممتاز. طيب انا عايز اطلع دلوقتي المتبقي السابق، اجيبه اول حاجه فوق واجيب بعديه اجمالي الفاتوره الحاليه. وطبعا عايز اخلي المتبقي بطريقه تلقائيه يكون هو حاصل طرح، يكون هو المتبقي، يكون الفاتوره كلها تكون متبقيه في الاول. تعالوا كده، عايزين دلوقتي نطلع المتبقي ده نخليه فوق. ننزل الاتنين دول تحت. تعالوا كده نشوف. ممتاز. طيب دلوقتي انا عايز اعمل ايه؟ عايز برضو اخلي الفاينل توتال ده يساوي المتبقي السابق زائد الفاتورة الحالية. طيب الكلام ده برضو نعمله امتى؟ نعمله لما برضو في نفس الكود بتاع السيل كاونت. هنيجي هنا ننسخ نفس الكلام ده، نحط بيست، نخلي الفاينل توتال يساوي، هنجيب بقى الكلام ده كوبي، نقول له الاول الفال لان احنا هنشتغل على قيم الفال بتاع التوتال، واعمل اقفل القوس واقول له زائد الفال خاصة بايه؟ ب last unpaid واقفل القوس. يبقى انا كده خلاص خلصت، جبت الفاينل توتال. الفاينل توتال ده هيكون موجود دلوقتي معانا. تعالوا نشوف. لو انا دلوقتي بعت حاجة تانية، قال لي كانت find final total. طيب ليه؟ لان انا عامل الفاينل توتال في هنا underscore final total هنا توتال بس. خلاص كده تعالوا نشوف. مظبوط. تعالوا فعلا اتجمع وجاب لي الاجمالي النهائي.
طيب دلوقتي انا عايز لما اعمل مدفوع، لما ادفع قيمة هنا تطرح من الفاينل توتال. برضو تعالوا نشوف الكلام ده. بعد ما اكتب قيمة في المدفوع يبقى انا هروح على الافتر ابديت، حدث الافتر ابديت الخاص بالمدفوع، اكتب خلي الانبيد هيساوي، واحنا اتفقنا نكتب فال، وهنا انا واقف في الفورم الرئيسيه فعادي ممكن ما اكتبش كلمه فورم، اكتب اسم الحاجه على طول. فهكتب اللي انا هطرح منه الاول الفاينل توتال، فاينل توتال هطرح منه ايه؟ هطرح منه الفال خاصه بايه؟ بالبيد، هطرح منه المدفوع. ولكن قبل الكلام ده ممكن البيد حد يكتب قيمة ويمسحها ويخرج فهيعطيه خطأ. أنا مش عايز الكلام ده يحصل، فأقول له if is null لو كان null البيد، لو البيد ده كان null يعني لو كتبت قيمة وبعد كده مسحتها، or البيد بيساوي فراغ زي ما احنا متفقين. هتعمل ايه في الحالة دي؟ لو انت كنت عاطي الانبيد قيمة قبل الكلام ده وروح امسحها واكزت سب واند اف. تعالوا نشوف الكلام ده هيطلع مظبوط معايا ولا لا. انا دلوقتي لو كتبت 50 وضغطت انتر فعلا خصم 50. طب لو مسحت ال50 دي وضغطت انتر فعلا مسح المتبقي. الكلام ده مظبوط جدا مفيش اي مشاكل. طب لو انا عايز اخليه يدفع صفر، لو الفاتورة دي متبقية كلها هدفع صفر. ممتاز، خلصنا بفضل الله الفاتورة. تعالوا دلوقتي نربط الفاتورة دي. تعالوا نحط الاول لوجو على الفاتورة. هنيجي هنا نضغط هنا كده ونضغط على الايمج ونرسم ايمج هنا، نحط في الايمج دي اللوجو الخاص بينا. طبعا انت هتكون مجهز لوجو الخاص بيك. تعالوا دلوقتي نشوف هيظهر اللوجو الخاص بيا على الفاتورة بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. طب دلوقتي في مشكلة، ايه هي؟ انا لو قفلت دلوقتي وفتحت الفاتورة من جديد هتفتح على نفس الفاتورة، انا عايزه يفتح على فاتورة جديدة. طيب الكلام ده نعمله ازاي؟ نيجي على الفورم نفسها من هنا، اتأكد ان انا واقف على الفورم الرئيسية واضغط في حدث الاونلود واكتب الكود التالي. هكتب do cmd دوت اوبن فورم. اسم الفورم ايه؟ لا اسف هنكتب do cmd دوت go to record ac new record. خلاص كده ممتاز. نشوف عندنا فعلا فتح على نيو ريكورد، ولكن في مشكلة عندي ان انا لسه ما ربطتش الفورم الفرعية بالفورم الرئيسية. نربط دلوقتي الفورم الفرعية بالفورم الرئيسية. ندخل على وضع التصميم ونقف على الفورم الفرعية كده نتأكد ان احنا واقفين عليها، ونضغط على كلمة داتا نتأكد ان مكتوب انفويس، ونشوف اللينك ماستر فيلد دي نضغط قصادها ونضغط على النقط دي ونقول له تعالى بقى اختار الانف اي دي هنا. هو هيكون الانف اي دي هنا، والانف ديت فين الانف ديت؟ هيكون هو الانف ديت هنا. موافق. ولكن الاول هعمل الانف ديت ده، هقف عليه واقول له في الديفولت فاليو بتاع الانف ديت هتحط لي الديت تاريخ النهارده بالشكل ده، واضغط كنترول اس وافتح. فتح معايا فعلا على فاتورة جديدة. لو كتبت اسم مثلا الحسن ابو الخير، ضغطت انتر
دلوقتي لو جبت بعت، شايفين انا دلوقتي هبيع invalid use of null، هتحط الفاينل توتال null. ممتاز. ليه؟ لان فيه كويس ان الخطأ ده حصل، لان انا دلوقتي لما بروح اجيب البرودكت لازم ارجع الكارنت سيل لازم ارجعها بان زد. ليه؟ علشان يحط لي صفر، علشان يحط لي صفر فلازم ارجعها ان زد، واجي هنا اقفل القوس هنا. ممتاز. تعالوا كده نشوف الكلام ده، تعالوا نشوف تاني. فتح طبعا حاجة جديدة، شايفين الاسماء تلقائي انضافت معايا تلقائي انضافت معايا. هاجي اختار، فعلا اختار، اضغط 4. طيب ليه تاني؟ فاينل توتال هيساوي فاليو بتاعت في برضو ايضا هنا لاست انبيد والتوتال. طيب استنى الاول، كنسل التوتال نل. ليه؟ لان التوت نل. طيب يبقى انا هعمل الاول التوت، هخلي التوت الاول دوت ريكويري. انا هخلي التوت دوت ريكويري. برضو هعمل حاجة تانية هنا، التوت هقول الان زد الخاصة بالتوت. تعالوا الكلام ده نشوف الكلام ده هيبقى مظبوط ولا ايه. نضغط الكمية تاني. طيب في نقطة هنا هعمل بعد السيل كاونت، هعمل مي دوت مي دوت ريكويري الأول، وبعد كده خلي توتال يساوي. تعالوا نشوف الكلام ده يبقى مظبوط ولا لا. نفتح فاتورة جديدة ونختار كميات متاحة صفر. طب تعالوا نعدل الكمية الأول، معلش نعدل الكميات. الكمية المباعة خليها صفر، والمتاحة الكمية الكلية 20، المباعة هخليها صفر، فكده أصبحت 20 زي ما هي. تعالوا دلوقتي ندخل ونفتح فاتورة جديدة ونكتب 2. فعلا اشتغل معايا الكود بطريقة صحيحة. طيب دلوقتي عايزين نضيف منتجات تانية علشان نتأكد من الكلام ده. طيب برضو في حاجة، ان انا عايز دلوقتي اضغط، يعني لازم تكون، انا افرض طلعت من الفاتورة دي دلوقتي هيفضل هنا فراغ. انا عايز الفاتورة تطلع على طول تلقائي، المدفوع صفر والمتبقي تيجي تلقائي، بحيث تبقى متبقية على طول. طيب الكلام ده اعمله ازاي؟ اجي على السيل كاونت واجي هنا اخد ده كوبي، فاينل توتال ده، واخليه المتبقي الانبيد بيساوي، هقول بيساوي ايه؟ الفاينل توتال على طول. كوبي يساوي الفاينل توتال. طبعا هحط المدفوع بصفر. ليه احط المدفوع بصفر؟ لان انا معتبر ان ما حاجاش اتدفعت لحد دلوقتي، فهحط البيد بيساوي صفر. خلاص كده ممتاز. تعالوا نشوف، عايزين نعمل برضو حاجة تانية، ان انا عايز اعمل زرار هنا يفتح فاتورة جديدة. فهعمل هنا زر كده اضغط عليه، هكتب عليه فاتورة جديدة، فاتورة جديدة.
والزرار ده يفتح لي فاتورة جديدة. طب نعمل الكلام ده ازاي؟ هنيجي نضغط على الايفنت اون كليك، نقول له دو سي ام دي دوت جو تو ريكورد اي سي نيو ريكورد. طيب تعالوا نشوف الكلام ده مظبوط ولا لا. طبعا هو هنا في فاتورة جديدة، اختار حد واجي مجرد ما اكتب قيمة هنا فعلا خلاص كأن كل حاجة اتعملت. جمع الفاتورة وجمع عليها المتبقي وحط المدفوع صفر وحط المتبقي في الآخر بنفس الرقم اللي في الفاتورة. لو بعت منه حاجة تاني برضو أبيع. شايفين؟ ممتاز. تعالوا نضيف 3. ما شاء الله. طيب افتح فاتورة جديدة. فتح فاتورة جديدة والدنيا شغالة تمام معايا والفاتورة شغالة بطريقة ممتازة. كده عملنا فاتورة مبيعات كاملة. دلوقتي ينقص حاجة واحدة فقط، ان انا عايز اروح اشوف فاتورة معينة. طيب اشوف فاتورة معينة ازاي؟ هعمل هنا كده بحث برقم الفاتورة. طيب هنعمل الاول صندوق بحث نكتب فيه الرقم ونكتب عليه مثلا بحث برقم الفاتورة، بحث برقم الفاتورة، ونيجي هنا نسمي ده مثلا سيرش ونعمل زر هنا للبحث نكتب عليه بحث. طيب هنا بحث هنكتب كود في البحث ده. هنا السيرش خلاص عرفناه. هنا البحث هنكتب فيه الكود التالي في الاون كليك. اول حاجة هنقول له لو البحث ده فارغ انهي، اقفل الكود if is null اللي هو السيرش or او السيرش ده بيساوي ايه، او السيرش بيساوي فراغ. هتعمل ايه then exit sub و end if. اقفل الدالة لحد هنا و end if. طب غير كده do cmd dot open form. ايه الفورم اللي هيفتحها؟ هفتح الفورم اللي هي اللي انا فيها invoice h بس بشرط. ايه هو الشرط ده؟ ان يكون ان الاي دي يكون بيساوي and السيرش. نشوف الكلام ده يبقى مظبوط ولا لا. لو انا دلوقتي في فاتورة جديدة عايز دلوقتي اروح لفاتورة معلش رقم 1. طيب الكود لسه فيه مشكلة. الاول هصغر الكلام ده، اجيب الكلام ده فوق شوية كده. تعالوا نصلح الكود. طيب هنا هعمل هقول dim
I as integer، والاي ده هحط عليه الاي دي. لا خلاص، انا ممكن من غير ما ابحث خالص هحط الاي بيساوي السيرش، وبعد كده احط السيرش هنا اكتب الاي. طيب لو انا كتبت واحد الاي، طب لو قلت الاي واحد وراح فعلا لواحد، طيب ايه ده؟ الاي as integer والاي يساوي الاي. طب ما الاي موجودة اهي. الاي دي مفيش اي دي، ده اسمه الانف اي دي. الانف اي دي احنا مش عاملين حاجة اسمها اي دي. تعالوا كده نشوف. واحد فعلا راح لواحد، اتنين هيروح لاتنين، تلاتة او اربعة يروح للفاتورة رقم 4. ممتاز، يبقى انا عملت فاتورة كاملة فيها بحث وفيها كل حاجة. دلوقتي ينقصنا برضو ان احنا نطبع الفاتورة دي. طيب هنطبع، قبل ما نطبع الفاتورة دي نربط الاول الفاتورة على واجهة البرنامج الرئيسية بقى. نيجي على زرار فاتورة المبيعات ونعمل الكود التالي. نكتب في الاون كليك لما اضغط على الزرار ده يفتح ايه؟ دو سي ام دي دوت اوبن فورم. هتفتح لي الفورم اللي اسمها ايه؟ انفويس اتش. انفويس اتش. طيب تعالوا نجرب الكلام ده. قبل ما نجرب الكلام ده نروح الاول نعمل الطباعة. طيب هنعمل الطباعة ازاي؟ هنقف على الانفويس وهنيجي ننشئ ريبورت. ننشئ ريبورت. هنقف على الانفويس وهننشئ ريبورت. هنضغط على كرييت وريبورت ويزارد، نختار الحقول اللي احنا عايزينها. انا عايز اللي يظهر الاي دي، مش عايز حتى الاي دي، عايز البرودكت والكمية المباعة والسعر والاجمالي فقط. هم دول اللي عايزهم يظهروا. نيكست، عايز حسب الاي دي. طب الاي دي انا مش جايبه اصلا، خلاص. فينيش، هيجي معايا بالشكل ده. هعمل كده، اجي هنا على الفورمات اقول له انا عايزه يكون بالشكل ده. طيب تمام، تعالوا نظبط الكلام ده كده، نظبطه. مش عايز حتى دي دلوقتي، ولا عايز دي، ولا عايز حتى دي. خلاص هسحب. طيب دلوقتي لازم ادخل الاول الفورمات، اعمله من الليفت تو رايت علشان يتيح لي ان انا اصغر الكلام ده. طيب دلوقتي خلاص مظبوط، انا صغرت الكلام ده. ممكن بقى اعمل شوية تنسيقات كويسة. عايز مثلا اخلي خلفية جميلة كده، شكلها جميل شوية، ونعمل في المنتصف برضو الكلام ده. عايز ان انا اعمله في المنتصف، خليه بولد. توتال، هضغط على التوتال كده واصغر التوتال شوية. برايس هصغره شوية، نجيب البرايس جنب التوتال، السيل كاونت جنبيهم، والبرودكت اكبر المنتج كده. يبقى انا خلاص عملت المنتجات بالشكل ده. بس في حاجة ان ده في مربع وده من غير مربع، فهنظبطها. فهنيجي نقف هنا كده ونضغط على البوردر ستايل ونعمله سولد.
تعالوا كده خلاص ممتاز. طيب انا هقفل هنا وهعمل الفورم الرئيسي، الريبورت الرئيسي. هقف برضو على الانفويس اتش وبنفس الطريقه هعمل كرييت وهضغط على ريبورت ويزارد وهختار كل الحاجات اللي انا عايزها وهيجيب لي بالشكل ده. هعمل الريبورت بالطريقه دي. انا مش عايز الكلام يبقى بالشكل ده فهقفل، هحذف الريبورت ده واعمله من جديد. اعمل كرييت واضغط على كرييت ريبورت واجي اختار واختار اللي فوق ده، ما اختارش اللي في النص، اختار اللي فوق واختار نيكست واختار موديفاي واختار فينيش. طيب دلوقتي الداتا كلها جايه في الجنب اليمين. نعمل كنترول A. طيب هفتح الاول كده عشان الداتا تتعدل وبعد كده اعمل تاني كده وهاجي اسحب الداتا على اقصى اليسار. اظبط بقى الداتا بتاعتي، اعمل تنسيقات اللي انا عايزها. اجي هنا هحذف الكلام ده. طيب برضو انا قلت نفس الطريقة هنعمل الرايت تو ليفت، نعملها ليفت تو رايت علشان نعرف نصغر الحجم ونسحب ده كمان في النص هنا ونصغر الحجم شوية ونيجي نكتب هنا فاتورة مبيعات. فاتورة مبيعات. دلوقتي انا عايز رقم الفاتورة يبقى فوق، مثلا يبقى فوق هنا كده. اجي رقم الفاتورة او زي ما انا عايز، يعني لو عايز احط الرقم جنبه مفيش اي مشاكل. ممكن احط رقم الفاتورة هنا كده، احط فاتورة مبيعات بالشكل ده واعمل التنسيق الخاص بيها مثلا في المنتصف وبولد. وبرضو هروح اجيب اللوجو الخاص بيا، هجيب على الديزاين واضغط على الايمج وهرسم لوجو هنا واختار برضو نفس الطريقة. تعالوا دلوقتي نشوف لو هيظهر بالشكل ده. دلوقتي انا عايز اخلي ده بالابيض فاختار اللون الخاص بيه ابيض وهاجي هنا على اسم العميل. ممكن دلوقتي اعمل حاجة كويسة ان انا اختار المدفوع والمتبقي والاجمالي، الكلام ده كله ممكن اخليه تحت في الفاتورة من تحت. دي حاجات بقى يعني وهنا تاريخ الفاتورة ممكن اخليه فوق خالص، خلي اسم العميل تحت تاريخ الفاتورة. طيب ودلوقتي هسحب الانفويس اخليها هنا واجي احط الانفويس في المنتصف كده واسحب هنا اخلي الكلام ده مظبوط. تعالوا نشوف دلوقتي الشكل هيطلع معايا عامل ازاي. تطلع بالشكل ده. هختار خصائص طبعا واقف على الديتيل، هقف هنا
على الريبورت وهخلي دي يس ودي يس، والفورمات هخليه برنت بريفيو، وسايزيبل هخليها زي ما هي، وهضغط هيقول لي العرض كبير. دلوقتي هعمل ايه؟ هاجي على الفورم كده هصغرها شوية، نجيب الكلام ده كده خلاص تمام. فتحت معايا بالشكل ده. هعدل بس عندي الحاجات دي لسه عايزة اللون بتاعها يبقى كويس بالأسود، ونخليه بولد. أيضا ده خلي اللون أسود. وهنا هكتب العنوان، ممكن أكتب العنوان الخاص بيا، العنوان مثلا الفيوم، مثلا هنكتب أي عنوان. طيب تمام. ده لا لسه العنوان ده كان نص، هحذف. هعمل ليبل هنا، ممكن اعمل العنوان الفيوم واختار له الفورمات الخاص بيه. تعالوا نشوف كده الفاتورة هتبقى شكلها عامل ازاي. هتطلع بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. ممكن ان انا احط الاجمالي فوق او تحت، مفيش اي مشاكل. يعني انا لو عايز احط الاجمالي فوق احطه فوق، لو عايز احط تحت الفاتورة زي كده يبقى تحت الفاتورة زي كده، مفيش عندي اي مشكلة. طيب دلوقتي في نقطة لازم نربط الفاتورة بالداتا بتاعتها بايه؟ بالداتا بتاع الانفويس اتش. هاجي هنا على الريكورد سيت وهضغط وهقول له اوكي، وانزل بالنجمه كده كل حاجه، ولكن الانف اي دي هقول له خلي الانف اي دي يكون نفس الانف اي دي اللي في الفورمس انفويس اتش، الانف اي دي، الانف اي دي. وبكده يبقى خلاص ممتاز. لسه باقي بس حاجه بسيطه، اضغط على الفورم الداخلي واقول له لينك ماستر، واقول له الانف اي دي بيساوي الانف اي دي بالشكل ده، واضغط موافق. كده مبروك عليكم الفاتوره الكامله. طبعا مش هيفتح دلوقتي ليه؟ لان لسه انا مش فاتح الانفويس اتش. لما افتح الانفويس اتش واعمل زر الطباعه، اجي اعمل زر الطباعه هنا، طباعه، اكتب عليه طباعه، واجي اعمل الحدث الخاص بيه في الاون كليك. الامر كامل اهو، تقدر توقف الفيديو وتكتبه لان الوقت بس بقى كتير جدا بتاع الفيديو. لسه عندنا امر المعاينة، هنعمل زر تاني للمعاينة، خد كوبي وبيست، معاينة، معاينة، ونيجي برضو نحط الامر الخاص بيه، وده الامر الخاص بالمعاينة. تقدر برضو ان حضرتك توقف الفيديو وتكتبه، ده معاينة وحفظ PDF في نفس الوقت. تعالوا نشوف الكلام ده. لو انا جيت دلوقتي رحت على فاتورة مثلا رقم 1، خلينا نروح على فاتورة بس فيها اجماليات، تمام كده، وجبت معاينة، ممكن احفظها PDF، ممكن ان انا هكنسل، هحط لكم الكود بتاع المشكلة دي. دلوقتي الفاتورة اهي، فاتورة رقم 6 واسم العميل محمد المصري. هنظبط الكلام ده دلوقتي، والعنوان وكل حاجة جاية تمام في الفاتورة. تعالوا دلوقتي نظبط الكلام ده. الانفويس اتش، اسم العميل بس هنعمل الفورمات بتاعه
هنخليه من الجنب كده، وبكده يبقى كل حاجة اتظبطت. في حاجة تانية، ان انا دلوقتي هقفل بس الكلام ده، ان انا هعمل ان انا لو كنسلت المعاينة او الحفظ البي دي اف ما يعملش معايا مشكلة، فهكتب الامر ده on error resume next. بس كده خلاص كل حاجة بقت تمام. هناخد برضو الامر ده نحطه في الطباعة، هي موجود في الطباعة اهو. خلاص ممتاز. بالشكل ده كل حاجة بفضل الله اتعملت. لو انا رحت على فاتورة رقم 7 جيت عملت معاينة، البي دي اف اهو، لو كنسلت الحفظ البي دي اف مش هيعطي معايا اي مشاكل. وطبعا المعاينة اهي اقدر ان انا اشوف الفاتورة، اسم العميل، كل الكلام طلع مظبوط. بس يبقى حاجة واحدة برضو، ان انا في اسم العميل هنا هعمل نقطتين بس جنب اسم العميل، شيفت نقطتين كده كده خلاص. ممتاز. دلوقتي بقت كل حاجة تمام. تعالوا نجرب الكلام ده بقى ونجرب البرنامج بالكامل من بره. هيفتح معايا البرنامج بالشكل ده. اقدر ادخل بضاعة في المخزن، اقول بضاعة جديدة، هكتب مثلا شاشة سامسونج مثلا 21 مثلا 6000، وعندي منها 20، واضغط حفظ او جديد، اضغط تاني شاشة توشيبا. انت معرفش توشيبا فيها شاشات ولا لا. 30 والسعر 1000 حفظ. انا مش عارف الشاشة التانية انا غلطت فيها، عملت الكمية 6000، هنعمل 25 ونعمل هنا 6500 حفظ. كده خلاص. هفتح فاتورة جديدة وهروح على، تعالوا نلون الكلام ده مش عاجبني الشكل كله واحد كده. تعالوا نلون الفاتورة بلون مختلف. ودلوقتي هقول لحضراتكم على فكرة جميلة جدا جدا، اللي لسه مكمل الفيديو لحد دلوقتي هتقدر ان انت تعمل شكل جميل جدا للبرنامج الخاص بيك. هتختار من الثيم من هنا، في ثيم جميل جدا اسمه انا بس لما اقف على الاسماء افتكر اسمه كونكورد. كونكورس، اسمه كونكورس. نختار الثيم الجميل ده وهتشوفوا الشكل اللي هيجي بيه الثيم ده، بتبقى الالوان بتاعته جميلة جدا جدا جدا. تعالوا دلوقتي نقفل البرنامج ونفتحه في الوضع العادي. بسم الله. هنفتح المخزن ونحط جديد ونسجل. طبعا زي ما احنا عارفين ان احنا بنسجل، لو انا عايز اروح لاي حاجة بروح وبعدل وبعمل حفظ او حذف، بخرج بفتح فاتورة مبيعات جديدة، بختار الاسم. لو انا عندي اسم موجود من العملاء اللي موجودين قبل كده عادي بكتب الاسم. شوفوا لو كتبت محمد شايفين بتوقع الاسم. لو هكتب محمود علي انضاف معايا محمود علي. هختار شاشة، قال لي الكمية كذا، هبيع 2، شايفين تلقائي جمع وحط لي المتبقي وحط كل حاجة. هختار شاشة تانية واختار منها 1. طيب لو دفع 16000 هيبقى باقي 500 جنيه. لو اعمل معاينة وحفظ بي دي اف، اكنسل بي دي اف وادي المعاينة، شايفين اسم العميل والفاتورة والمتبقي. تعالوا على اللاست انبيد هنا، ده المتبقي الانبيد.
OSH الانبيد. لو انا جيت عملت على الفاتورة رقم 7 خلاص تمام. تعالوا نشوف دلوقتي لو فتحت فاتورة جديدة ورحت على فاتورة رقم 7 وضغطت بحث، فعلا ذهب للفاتورة رقم 7. لو عملت معاينة أقدر أحفظ PDF وأشوف الفاتورة الخاصة بيا، فعلا كل حاجة موجودة مظبوط، وأقدر أطبع على طول مباشر. لو ضغطت طباعة هيطبع معايا. يا ريت اللي لسه ما اشتركش في القناة للآن يشترك ويفعل زر الجرس، لأنها هتستفادوا كتير جدا إن شاء الله في الأكسس. كان معكم محمد المصري، مبرمج من كود 7 للبرمجيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.